بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين على آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. يخبر ربنا سبحانه وتعالى عباده المؤمنين أنه لا إكراه في الدين، أي لا تكرهوا أحدا على الدخول في هذا الدين، فقد تبين الرشد من الغي، وذلك بالبراهين التي بينها الله تبارك وتعالى في هذا الكتاب وعلى لسان هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، وما أقام الله تبارك وتعالى به من المعجزات والآيات على الحق والصدق، وما دحض الله تبارك وتعالى به الباطل وكل عقائد الكفر والشرك. ثم ما أيد الله تبارك وتعالى به هذا الدين من الأمر العظيم، الآيات الكونية المعجزة، كنصره للمؤمنين في بدر. فقد أقام الله تبارك وتعالى حجة الدين بالقول واللسان كما قام بالسيف والسنان، وأنه دين الله تبارك وتعالى. فإن في بدر قد خرقت العادة وغلبت الفئة القليلة الفئة الكثيرة، كما قال جل وعلا: قد كان للكفار قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. فكل من له بصر قد علم بما أقامه الله تبارك وتعالى من الأدلة والبراهين على أن الدين حق، وأن الله هو الإله الذي لا إله إلا هو، وأن كل ما يعبد من دونه فباطل. فإذا لا إكراه في الدين، لا تكره أحدا على أن يدخل في هذا الدين، لأنه الدين دين الحق الذي قامت كل الأدلة عليه، ثم هو دين الفطرة ودين الاستقامة على أمر الله عز وجل. ثم بين سبحانه وتعالى أن من استمسك بهذا الدين فهو الذي نجا وأفلح، فقال جل وعلا: فمن يكفر بالطاغوت، والطاغوت كل ما عبد من دون الله تبارك وتعالى، كل ما جاوز به المخلوق حده من معبود أو متبوع أو مطاع، هذا طاغوت، ورأس الطواغيت هو إبليس لعنه الله. ويؤمن بالله بأنه الإله الحق الذي لا إله إلا هو، فقد استمسك بالعروة الوثقى، دائرة الحبل الموثقة القوية، وهذا مثل، فمن تمسك به نجا من المهلكة. والله سميع عليم، سميع بكل أصوات عباده، عليم بأحوالهم سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا مبين كيف نجاة من تمسك به، قال: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. هذا معنى أن الاستمساك بولاية الرب جل وعلا، الاستمساك بالله والكفر بالطاغوت منجي، وهو طريق الرشد، وغيره طريق الغي. وذلك أن الله المعبود الإله الحق هو ولي الذين آمنوا، الله ولي الذين آمنوا. الولي هو الناصر، وفي لغة العرب يطلقون الولي على كل من قام بينك وبينه علاقة يجعلك تواليه وهو يواليك، فيطلقون الولي على الأخ، والولي
على الحليف، والولي على السيد، فهؤلاء كلهم يعني معنى ولي أنه بين الأخ وأخيه، بين الحليف وحليفه، بين السيد ومن يطيعه، نوع من الرابطة يجعل كل منهم يوالي الآخر. الله سبحانه وتعالى ولي الذين آمنوا، وليهم بمعنى أنه ناصرهم ومؤيدهم ويحبهم سبحانه وتعالى كما يحبونه. فالله ولي كل مؤمن كما قال تبارك وتعالى: الله ولي الذين آمنوا هنا، وقال ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم، وقال: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، وقال: إن تنصروا الله ينصركم. فالله ناصر المؤمنين وهو وليهم أي محبهم. ثم بين الله تبارك وتعالى يعني أثر هذه الولاية، قال: الله ولي الذين آمنوا، وذلك أنه العلاقة التي قامت بين الرب وبين الذين آمنوا، أولا أن أهل الإيمان آمنوا به، ومعنى آمنوا به يعني أنهم صدقوا بقلوبهم بأنه الرب الإله كما وصف نفسه سبحانه وتعالى، وكذلك عبدوه جل وعلا، عملوا بمقتضى هذا، خافوه، أحبوه، رغبوا فيما عنده، جاهدوا في سبيله. كل هذا من معاني يعني إيمانهم بالله تبارك وتعالى، صدقوا بالله وعملوا بمقتضى هذا التصديق. فالله تبارك وتعالى يعني قابلهم بهذا، بأنه أحبهم، ينصرهم سبحانه وتعالى، يخرجهم من الظلمات إلى النور. فهذا من إيمانهم بالله تبارك وتعالى، فإن ولاية الله لهم أول شيء أنه يخرجهم من الظلمات إلى النور. الظلمات جمع ظلمة، والمقصود هنا الظلمات، ظلمات المعنوية. فالكفر والشرك أعظم الظلمات، وذلك أن الكافر أعمى يعرف الرب تبارك وتعالى ويجحده، والمشرك أعمى يجعل لله ند والله ليس له ند، فهو في ظلمة، في عماية. فالله تبارك وتعالى يخرج أهل الإيمان من ظلمات الشك، الشرك، الكفر، إلى النور، نور الإيمان، لأن الإيمان إضاءة، بصيرة، عرف الله. من ما آمن عرف الله، عرف طريقه، عرف صراطه، عرف جنته فسعى لها، عرف النار فتجنبها وابتعد عنها، فهذا كمن يمشي مبصر. وأما الذي لا يعرف ذلك ولا يعمل ذلك ويسير إلى حيث يعني غضب الرب وعذاب الرب، فهذا أعمى، فهو سائر في الظلمات، كما قال تبارك وتعالى: والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا. فهذا الذي يركض خلف السراب ويظنه ماء ضال، ماشي ما يعرف الطريق. ثم قال جل وعلا: أو كظلمات، يعني أعمالهم، أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. فالله تبارك وتعالى من ولايته لأهل الإيمان أنه يخرجهم من الظلمات، كل الظلمات، ظلمات الكفر، ظلمات الكفر والشرك والشك والنفاق، وكذلك ظلمة المعصية. فالمعصية نوع من الظلمة، كل معصية وإن صورت هي نوع من الظلمة في الحقيقة، وذلك أن من عصى الله تبارك وتعالى هذا جهل، غاب عنه على الأقل وقت المعصية يعني عظمة الرب، مراقبة الرب تبارك وتعالى، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يشرب الخمرة حين يشربها وهو مؤمن، ولا ينتهب نهبة ذات شرف يرفع الناس إليه فيها أبصارهم وهو مؤمن. فوقت ما يفعل العاصي هذه المعاصي لا يكون مؤمنا على الحقيقة، لأنه لو آمن على الحقيقة لا انتبه وأبصر وخاف الرب تبارك وتعالى وعمل حساب لعقابه.
لكن يكون في ظلمة المعصية ظلمة. فإذا الظلمات تشمل كل هذا، تشمل المعصية الصغيرة والمعصية الكبرى، الكفر والشرك. فالله تبارك وتعالى هو ولي الذين آمنوا يخرجهم من كل هذه الظلمات، يجنبهم إياها، يبصرهم إلى النور. قال جل وعلا: والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. أما الذين كفروا بالله عز وجل فأولياؤهم أحباؤهم، ومن قامت بينهم وبينهم يعني علاقة الولاية هذه الطاغوت. طاغوت الشيطان، هذا وليهم، هذا رأس الطواغيت. وكذلك كل من يسلط عليهم من شياطين الإنس الذين يزينون لهم ما هم فيه. فهذه تقوم بين هؤلاء وهؤلاء ولاية، هذا يزين لهذا وهذا يتبع هذا، ويكون هذا مع هذا وهذا يحب هذا وهذا يود هذا. كما قال جل وعلا: ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا، تحركهم تحريكا إلى المعاصي. فهؤلاء الذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. إن ظهر له الحق والنور شككه فيه وأطفأ عنده نوره وقاده إلى الظلمات، إلى ظلمات الكفر والشرك والمعاصي. فهو دائما يعني يأمر هؤلاء الطواغيت، يأمرون يعني أتباعهم وأولياءهم وأنصارهم بالابتعاد عن طريق الرب والدخول في طريقهم. إذن يخرجونهم من النور إلى الظلمات. قال جل وعلا: أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أولئك اللي هم هؤلاء الذين كفروا أولياء الطاغوت هم أصحاب النار. أصحابها يعني المصاحبون لها صحبة لا تنقطع، فهم باقون فيها مصاحبون للنار صحبة باقية أبدا، أو أصحابها ملاكها يملكون النار عياذا بالله. هم فيها خالدون، هم هؤلاء المذكورون فيها في النار خالدون لا يخرجون منها، أي ماكثون فيها مكثا لا ينقطع عياذا بالله سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. مثال لولي الله ولولاية الله تبارك وتعالى للعبد، ولمن ترك ولاية الله تبارك وتعالى فأضله الله أعمى بصره. فالولاية في أعلى صورها ولاية الله، هذا إبراهيم عليه السلام كيف تولاه الله تبارك وتعالى وأخرجه من الظلمات إلى النور، وهذا الذي حاج إبراهيم في ربه فادعى الربوبية وادعى الألوهية وأنه الرب الإله، هذا في أظلم الظلمة. انظر هذا مثل يضربه الله تبارك وتعالى بعد أن قال الله ولي الذين آمنوا. قال ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه، الرؤية هنا رؤية العلم، يعني ألم تعلم إلى الذي حاج إبراهيم في ربه، يعلم الله تبارك وتعالى رسوله والمؤمنين الذين يعني أنزل لهم هذا القرآن إلى هذا الذي يعني أظلمت عليه أظلم عليه الأمر ورأى كل أمر على خلاف يعني حقيقته. قيل إن هذا ملك في وقت إبراهيم عليه السلام هو نمرود الذي ادعى هذه الربوبية. حاجة إبراهيم، المحاجة هي أن الجدال كل يدعي بحجة، فهو يحاجج إبراهيم في رب إبراهيم سبحانه وتعالى، أنه يبين له أنه هو الله وليس الله رب العالمين رب إبراهيم سبحانه وتعالى. أن آتاه الله الملك،
يعني أن آتاه الله الملك، يعني لأجل أن آتاه الله تبارك وتعالى الملك آتاه. خلوه هنا الضمير يعود على يعني هذا الذي حاج إبراهيم في ربه، أن آتاه الله الملك، ملك الدنيا، فآتاه الله الملك فبدأ يحاج إبراهيم في ربه يقول أنا الله وليس الله هو ملك السماوات والأرض سبحانه وتعالى. إذ قال إبراهيم أي في حجاجه ولإبطال حجة هذا الفاجر الكافر ربي الذي يحيي ويميت، يعني ربي الذي أعبد هو الذي يحيي ويميت، فهذه من صفة الرب تبارك وتعالى وعمله، فكل الإحياء والإماتة له، فكل هذه الموجودات بين حياة وموت، فيحييها كانت عدم فيحييها كالإنسان والحيوان والنبات، ثم يميتها سبحانه وتعالى. فالذي يقوم بالإحياء والإماتة على وجه هذه الأرض قال هذا هو ربي الذي أعبده سبحانه وتعالى. وصف الله تبارك وتعالى بوصف يعني من أثر يعني فعله وصنعته في هذه الأرض، تعرف على الله تبارك وتعالى، فربي هو هذا الذي يفعل هذا الفعل المشاهد الذي يشاهده كل أحد صباح مساء. فإن الحياة والموت عمل مستمر كل لحظة من لحظات الوقت يقوم، وفي كل جنبات الأرض حياة وموت. ربي الذي يحيي ويميت قال أي هذا الفاجر الكافر أنا أحيي وأميت. وقوله أنا أحيي وأميت ادعاء يعني فيه إجرام وتمويه، فإنه نسب يعني قدرته على قتل من يشاء من الناس وعلى العفو عمن يشاء من الناس، لأنه ملك متسلط جبار جعل هذه إحياء وإماتة. فأنا أتصرف في من تحتي فأحيي من أشاء أتركه، يعني لا أقتله أو أمن عليه وإن كان يعني قد حم قتله فأعفو عنه. فقال له إبراهيم يعني إذا كان الأمر كذلك وأنك تحيي وتميت وبالتالي أنت يعني متصرف في هذا الكون كما تشاء، قال له فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب. قالوا إن هذا من إبراهيم إنما هو تعليق على قوله أنا أحيي وأميت، أي ما دام أنت تحيي وأميت وتتصرف يعني في الناس على هذا النحو فإذا تصرف في الشمس، فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب، فإننا نرى أن الشمس تشرق من الشرق وتغرب في اليد، فإن تحول يعني مسار الشمس ومدارها فاجعلها تشرق من الغرب وتغرب في الشرق ما دام أنك متصرف. قال جل وعلا فبهت الذي كفر. البهت اللي هو يعني المفاجأة التي تحير يعني الشخص فتجعله يسكت ويصيبه الحيرة والارتباك ولا يستطيع أن يحير جوابا. فبهت الذي كفر يعني سكت وتحير ولم يستطع أن يعني يحير جوابا في هذا، وذلك أن هذا أمر يعني لا طريق له للخروج منه وهو إلزام بالحجة. قيل له فما دام أنك تحيي وتميت فافعل هذا، تصرف، دام أنت متصرف بالحياة والموت فأتي بالشمس إذن من المغرب إن كنت يعني تدعي هذا. قال جل وعلا فبهت الذي كفر، ثم قال جل وعلا والله لا يهدي القوم الظالمين، يعني أن الله تبارك وتعالى قد أضل هذا الضال لأنه ظالم، والظلم هنا ظلم كفره وظلم شركه، وضع الأمر في غير محله. فإن إنكار الرب لا يتأتى إلا عن جحود، ولا يمكن أن يتأتى بعقل سليم. ليس ثمة عقل
يسعف صاحبه في إنكار الرب، وأنه لا يمكن أن يكون لهذا الكون إله خالق مدبر. فإن هذا الأمر، الحياة والموت مثلا، الحياة والموت عمل متقن معجز عظيم كبير، يستحيل أن يكون هناك عقل يعني يصور لصاحبه أن هذه الحياة والموت تكون بغير فعل، بغير فعل فاعل، وبغير تدبير من خالق قوي قاهر قادر على هذا العمل، منظم له مقيم له. أما أن تكون الحياة بنفسها يعني توجد ومن ذاتها تعدم وليس إله وراء ذلك، فهذا أمر يستحيل أن يقبله أي عقل. كذلك يعني الشمس في مكانها، القمر في مكانه، الليل والنهار في مساره، لا يمكن أن يوجد عقل، لا نقول عقل سليم، بل أي عقل فيه مسمى العقل يسعف صاحبه ويقول لصاحبه بأن هذا النظام وجد بغير موجد. بل لا يقول الإنسان الكافر هذه المقالة إلا عن جحود ومكابرة، مكابرة للحس ورفض لبديهة العقل، فهذا ظلم. فلذلك فهذا الله يضله بحيث أنه لا يهتدي للحقيقة، وبحيث أنه يزين له هذا الباطل، يصبح هذا الباطل الذي يعلم أنه باطل يصبح مزينا في عقله ومقبولا عنده. قال جل وعلا: والله لا يهدي القوم الظالمين، يعني لأنهم ظلموا جحدوا الحقيقة بعد ما عرفوها، فإن الله تبارك وتعالى لا يهديهم ولا يوفقهم سبحانه وتعالى. هذا أعلى أنواع، يعني هذا المثل الذي ضربه الله تبارك وتعالى هنا، هذا أعلى أنواع الولاية. انظر إبراهيم كيف تولاه الله تبارك وتعالى وأرشده، كما قال جل وعلا: ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين، وكيف هداه الله إليه وبصره وأنزل عليه وحيه. وهذا المثل الثاني الذي حاج إبراهيم في ربه، مثال كامل صارخ لمن طمس الله تبارك وتعالى بصيرته، وما فقط يعني ادعى شيئا يعني قريبا في الباطل، بل أبعد ما في الباطل، وهو أن ادعى أنه في مكان الرب الإله يحيي ويميت، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. فهذه المكابرة، يعني انظر، كفر ومكابرة للحس وللعقل وللواقع. آية كذلك من آيات الرب تبارك وتعالى، قال جل وعلا: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. هذا أمر آخر وحادث آخر واقع، وليس هو فقط مثال للذكرى والعبرة، بل إن هذا أمر واقع. هذا الذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها، قيل إنه نبي من أنبياء بني إسرائيل مر على القرية، والقرية التي مر عليها هي بيت المقدس بعد أن دخلها نبوخذ نصر الفارسي وحطمها. فدخل، يعني جاء النبي مر على هذه القرية وهي خاوية على عروشها، خاوية ليس فيها أحد، وعلى عروشها بمعنى أن السقوف وقعت على الأرض ثم وقعت الجدران كذلك يعني على السقوف، فأصبحت العروش تحت يعني الجدران. قال
أن يحيي هذه الله بعد موتها، أن كيف، كأنه استبعاد أن تعود يعني هذه القرية إلى سابق عهدها مرة ثانية عامرة بأهلها، ويبدو أن هذا تحسر على عمرانها يعني ببني إسرائيل قبل ذلك. قال جل وعلا: فأماته الله 100 عام ثم بعثه. أماته الله 100 عام، موت حقيقي هنا، 100 عام ثم بعثه، أي من موته. فلما بعثه الله تبارك وتعالى قال له: كم لبثت؟ قال: لبثت يوما أو بعض يوم، يعني لعل هذا بوحي من الله تبارك وتعالى أن أخبره، أو أن الله تبارك وتعالى أرسله من يعني ملك يسأله يعني هذا السؤال. قال: لبثت يوما أو بعض يوم، ظن أن نومته هذه التي نامها لم تتعدى يوم أو بعض يوم، فأوحي إليه وقيل له: قال: بل لبثت 100 عام، مكثت في نومتك هذه 100 عام، فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. قيل كان معه شيء من الفاكهة، تين وعنب، وشرابه كان معه شيء من عصير، وضعه في عندما استراح يعني ليرتاح في هذا المكان الذي أخذ الله تبارك وتعالى روحه فيه. قال جل وعلا: لم يتسنه. لم يتسنه يعني لم يتغير. حمأ مسنون يعني طين قد تغير بطول المكث، فلم يتسنه لم يتغير بطول المكث وتخرج رائحته ويتعفن، بل كما هو تماما. ثم قال له الله تبارك وتعالى: وانظر إلى حمارك. وكان الحمار في هذا الوقت قد أصبح عظاما ورميما. ثم قال له الله تبارك وتعالى: ولنجعلك آية للناس، ولنجعلك في إحيائك بعد موتك وإحياء حمارك على هذا النحو وإرائك الآية، أنها تكون آية للناس، لمن عاصروها وشاهدوها، وكذلك لمن أخبروا بها وخبر الله تبارك وتعالى صدق. آية، علامة على قدرة الرب تبارك وتعالى، وأنه لا يعجزه شيء، وأن الحياة والموت له وحده سبحانه وتعالى. ثم قال له الله تبارك وتعالى: وانظر إلى العظام كيف ننشزها. العظام، عظام الحمار، كيف ننشزها. النشز اللي هو نرفعها، ترفع من مكانها يعني وهي ساقطة في الأرض، ويوضع كل عظم في مكانه، تنصب كل عظم في مكانه، فيبنى يعني هيكل الحمار بأن يضع الله كل عظمة تظهر أمامه، كل عظمة في مكانها أولا. كيف ننشزها، ترفع وكل عظمة توضع في أماكنها. ثم نكسوها لحما، ثم كذلك يكسوها الله تبارك وتعالى لحما بعد ذلك. وكل هذا وهو جالس يشاهد بأم عينه. قال جل وعلا: فلما تبين له، لما تبين له الأمر وأنه بالفعل مكث 100 عام، وأن الله تبارك وتعالى أحياه، وأن طعامه وشرابه بجواره لم يتغير، وأن عظامه أصبح رميم، ثم خلقه الله وأوجده الله أمام عينيه. فانظر هنا يعني المؤثر واحد ولكن الأثر مختلف. فالأثر الذي وقع على الطعام والشراب لا شيء، 100 سنة هي حبات العنب والتين والعصير كما هو، لم يتغير منه شيء. والحمار قد أصبح رميما ثم خلقه الله تبارك وتعالى، مع أن المؤثر واحد وهو طول الزمن. وإن كان مر على هذه 100 سنة من الحر ومن البرد ومن الظلمة ومن الإضاءة، الأشياء الكثيرة، لكنها هذا الطعام والشراب لم يتغير منه شيء، وهذا الحمار قد أصبح رميما ثم أحياه الله وأوجده أمامه. قال جل وعلا: فلما تبين له يعني قدرة الرب وعظمته سبحانه وتعالى وأنه على كل شيء قدير، قال: أعلم
أن الله على كل شيء قدير. أعلم هنا علم يقين وعلم بصر وبصيرة، فإن هذا قد رآه بيديه. على كل شيء قدير، لا يعجزه شيء سبحانه وتعالى. وقيل إنه لما قام بعد ذلك رأى يعني بيت المقدس قد عمرت ورجعت مرة ثانية عامرة بالناس وقائمة هدية. فالله تبارك وتعالى يقبض ويبسط، يحيي ويميت، وهذه يعني صورة من صور يعني إحيائه وإماتته، أمر معجز. هذه الآية لا شك لمن عاصرها ومن رأى هذا يعني آية بينة، ولكل من أخبر بها من خبر رب تبارك وتعالى آية بينة. فالله لا يقول إلا الحق سبحانه وتعالى. نقف هنا ونكمل إن شاء الله في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.